ومثل ما تشوفون حبايب قلبي، اليوم وصلنا المعرض سعد، متوفرة عنده كافة التخومة وأنواع الديباجات، وأسعاره كلش حلوة ومرتبة، فتقدرون تتواصلون وياه. راح أوفر لكم الرقم مالته. ومثل ما تشوفون باعوا، هذا يقول القطعة على 25,000. وهاي البالات هم متوفرة، تقدرون، أنا راح أوفر لكم الرقم مالته، موجودة. باعوا هاي البالة متوفرة، تقدرون تتواصلون وياه. وهاي انواع الديباجات. وخليكم ويا الفيديو، راح نروح نشوف ايش عنده ما عنده من تخم. خليكم ويا الفيديو. علي بازا، قناة شباب المستقبل. ومرحبا يا اهلا متابعين، وياكم اخوكم علي الاسدي من قناة علي بازا. حبايب قلب، اليوم جبت لكم معرض اسعد، متوفرة عنده كافة انواع التخومة. خليكم ويا الفيديو، راح اخذ لكم كم لقطة من التخومة اللي منزلها، وراح اوفر لكم رقمه تقدرون تتواصلون وياه. المعرض كلش اول ما تنزلون من الشارع العام مال مزاد سفان. خليكم ويا الفيديو. شوف هسه عنده هذا المعرض، معقولة ايش كبره ما شاء الله. هذا اخوي اسعد كم قطعه تقريبا؟ 12 قطعه. 12 قطعه. زين، هذا سعره يتراوح تقريبا ايش قد؟ هذا بالمليون ونزل. بالمليون وبي مجال. هذا هم عندي، شوفوا شلون حلو ومرتب. هذا كم قطعه هذا؟ هذا كم قطعه تقريبا؟ هذا 7. هذا يتراوح تقريبا سعره ايش قد؟ 600. بال 600. مجال، كلهم بيه مجال. كلهن بيهن مجال، يعني هذا 600,000 وبي مجال. معقولة شلون حلو مرتب. بعد عنده ذاك الأحمر، خل نروح له. وعنده هذا التخم هم المرتب، هذا 8 قطع تقريبا. هذا مال ديوان مرتب، مال ديوان كبير مثل ما تشوفونه، 8 قطع. هذا يتراوح أخ سعد ايش قد تقريبا سعره يتراوح؟ هذا 650,000 مال ديوان كبير وبيه المجال، يعني يقول الأسعار مو ثابتة. راح أوفر لكم الرقم مالت الأخ سعد وتقدرون تتواصلون وياه. وهاي هم مثل ما تشوفون، هذا هم التخم، تقدرون تتواصلون ويا الأخ سعد. هذا همية. الموقع مالتهم أول ما تطبون مزاد سفان كلش الشارع العام تطبون المعرض سعد. وهاي حبايبي هم مثل ما تشوفون، شوفوا هذا شلون حلو ومرتب. هذا بمعرض سعد، وعنده كافة أنواع الديباجات هم. وعندكم هذا هم مثل ما تشوفونه، هم نزل ويا البضاعة الجديدة هذا. وعندكم أنواع التخومة تقدرون تتواصلون وياهم. وعنده هسه هاي البضاعة استوى حاليا نزلت، هم بضاعة مرتبة مال تخومة باعوا. هم راح اخذ لكم من عندها كم لقطة واتمنى تنال اعجابكم. باعوا هم تخومة مرتبة استوى نزلها. فراح اوفر لكم انا الرقم مال اخ سعد وتقدرون تتواصلون وياه وتتفاهمون على الاسعار. والمزاد مالته اول ما تطبون الشارع العام مال مزاد سفان تلقوني. شوفوا هاي مثل ما تشوفون هاي البضاعة استوها نزلت مال تخومة. تحياتي للجميع واشوفكم بافضل فيديوهات جاية. اشوفكم على خير.